بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. حضراتي السادة المستمعين الكرام، أيها الإخوة المؤمنون، تعالوا بنا نقف وقفات أخرى مع سورة جديدة، هي سورة المرسلات. فبعد سورة الإنسان قد وصل بنا المسير إلى هذه السورة المرسلات، التي نحب أن نستجلي منها بعض الملامح التي تزيدنا قدرة على استلهام ما فيها من معان عظيمة وإشارات كريمة. افتتح المفسر الألوسي حديثه عن سورة المرسلات فقال: وتسمى سورة العرف، وهي مكية، وآيها 50 آية بلا خلاف، ومناسبتها لما قبلها أي لسورة الإنسان أنه سبحانه لما قال فيما قبل: يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما، افتتح سورة المرسلات بالإقسام على ما يدل على تحقيق جميع ما تضمنته السورة قبل من وعيد الكافرين الفجار ووعد المؤمنين الأبرار. انتهى. وقال السيد قطب وهو يفتتح سورة المرسلات: هذه السورة حادة الملامح، عنيفة المشاهد، شديدة الإيقاع، كأنها صياط لادعة من نار، وهي تقف القلب وقفة المحاكمة الرهيبة، حيث يواجه بسيل من الاستفهامات والاستنكارات والتهديدات تنفذ إليها كالسهام المسنونة. انتهى. وفي الصحيح عن ابن عباس قال: قرأت سورة والمرسلات عرفا فسمعتني أم الفضل وهي امرأة العباس فبكت وقالت: بني، أذكرتني بقراءتك هذه السورة، إنها لآخر ما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ بها في صلاة المغرب. بني، أذكرتني بقراءتك هذه السورة، إنها لآخر ما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ بها في صلاة المغرب. وقد اشتملت سورة المرسلات على الاستدلال على وقوع البعث عقب فناء الدنيا ووصف بعض أشراط ذلك، والاستدلال على إمكان إعادة الخلق بما سبق من خلق الإنسان وخلق الأرض، ووعيد منكريه بعذاب الآخرة ووصف أهواله. ومما يلفت الانتباه في سورة المرسلات أنه عقب كل معرض ومشهد تلفح القلب المذنب لفحة كأنها من نار: وإذا الرسل وقتت، لأي يوم أجلت، ليوم الفصل، وما أدراك ما يوم الفصل، ويل يومئذ للمكذبين، ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين، كذلك نفعل بالمجرمين، ويل يومئذ للمكذبين. يتكرر هذا التعقيب 10 مرات في السورة، وهو لازمة الإيقاع فيها، وهو أنسب تعقيب لملامحها الحادة ومشاهدها العنيفة وإيقاعها الشديد. حينما نقرأ هذه اللازمة في هذه السورة تذكرنا بتلكم اللازمة المتكررة في سورة الرحمن عقب عرض كل نعمة من نعم الله على العباد: فبأي آلاء ربكما تكذبان. كما تذكرنا باللازمة المتكررة في سورة القمر عقب كل حلقة من حلقات العذاب: فكيف كان عذابي ونذر. لقد سبق أن قلنا في عدة مناسبات من هذه الأحاديث بأن سور القرآن الكريم يرتبط بعضها ببعض، وهذا ما نراه في سورة اليوم، سورة المرسلات. فهي تبدأ بمقدمة توصل إلى فقرة، والفقرة توصل إلى فقرة أخرى بتسلسل عجيب يناقش المكذبين وينذرهم، ليصل إلى الحديث عن المتقين ومآلهم،
والمكذبين وحالهم، لتكون الحصيلة وصفا ضمنيا للمتقين، وذلك يرتبط برباط وثيق بالآيات الأولى من سورة البقرة التي تقول: بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن ثم نجد في سورة المرسلات قوله تعالى عن القرآن: فبأي حديث بعده يؤمنون، أي القرآن. ونحن نجد قوله تعالى: وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ونجد قوله تعالى: إن المتقين في ظلال وعيون. ونجد قوله تعالى: ويل يومئذ للمكذبين. نجده يتكرر ويتردد كثيرا، وفيه تهديد للذين لا يؤمنون بالغيب والذين لا يؤمنون بما أنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم والذين لا يؤمنون بالبعث. ومن هذه الملاحظات السريعة ندرك صلة السورة أي المرسلات بما ذكرناه من الآيات الخمس الأولى من سورة البقرة. والآن لتكن لنا وقفات بين يدي هذه السورة، سورة المرسلات، ولتكن البداية مع مطلعها: بسم الله الرحمن الرحيم، والمرسلات عرفا، في العاصفات عصفا، في الناشرات نشرا، في الفارقات فرقا، في الملقيات ذكرا عذرا أو نذرا، إنما توعدون لواقع. كيف نقترب من هذه الأفضال؟ ما المقصود بالمرسلات عرفا؟ أكثر المفسرين على أن المراد بها الملائكة، والعرف يحتمل أنه المعروف ويحتمل أنه عرف الفرس، فعلى الأول يكون المعنى والملائكة المرسلات بالإحسان والمعروف، وفي ذلك إشارة إلى أن الوحي كله معروف لا شر فيه، إذ به يرسل الله ملائكته إلى رسله. وعلى المعنى الثاني يكون المعنى والملائكة المرسلات متتابعات كعرف الفرس، يتبع بعضهم بعضا في مواكب تأتي مع الوحي أو تأتي إلى الأرض لتقوم بوظائفها، فتحضر حلقة الذكر وحضور الصلوات وغير ذلك. وهذا قسم: والمرسلات عرفا، في العاصفات عصفا، إلى نهاية الآية الخمس. فالمقصود من هذا القسم تأكيد الخبر، وفي تطويل القسم تشويق السامع لتلقي المقسم عليه. والراجح عند كثير من المفسرين أن القسم بالعاصفات عصفا هو الذي جاء في غير الملائكة، أما الأقسام الأربعة الأخرى فقد قصد بها خصائص الملائكة: إنهم يرسلون بالمعروف وينشرون شريعة الله ويفرقون بما يأتون به بين الحق والباطل ويلقون الذكر الذي فيه تبشير وإنذار. وفي ذلك كله كلام ضمني عن خصائص الوحي، وبالتالي عن خصائص القرآن. فالقرآن عرف خالص وشريعة مبثوثة منتشرة، وفارق بين الحق والباطل، وذكر وتبشير وإنذار. يقول صاحب الظلال عن هذا المقطع: القضية قضية القيامة التي كان يأسر على المشركين تصور وقوعها، والتي أكدها لهم بالقرآن الكريم، أكدها بشتى المؤكدات في مواضع منه شتى، وكانت عنايته بتقرير هذه القضية في عقولهم وإقرار حقيقتها في نفوسهم مسألة ضرورية لا بد منها لبناء العقيدة في نفوسهم على أصولها، ثم تصحيح موازين القيم وفي حياتهم جميعا. فالاعتقاد باليوم الآخر هو حجر الأساس في العقيدة السماوية، كما أنه حجر الأساس في تصور الحياة الإنسانية، وإليه مرد كل شيء في خطوة الحياة وتصحيح الموازين والقيم في كل شأن من شؤونها جميعا.
ومن ثم اقتضت هذا الجهد الطويل الثابت لتقريره في القلوب والعقول. انتهى كلام سيد قطب. وجملة إنما توعدون لواقع أحب أن أقف بكم عندها قليلا، فهي جواب القسم، وقد زيدت فيها تأكيدا بأن لتقوية تحقيق وقوع الجواب. إنما توعدون لواقع، إنما كلمتان هما إن التي هي حرف توكيد، وما الموصولة، وليست إنما التي هي أداة حصر والتي ما فيها زائدة. والخطاب هنا للمشركين، أي ما توعدكم الله به من العقاب بعد البعث واقع لا محالة، وإن شككتم فيه أو نفيتموه. بعد هذا حضرة السادة أرحل بكم إلى قوله عز وجل: ألم نجعل الأرض كفاة أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين. كيف نقترب من لوامع هذه الآيات؟ فقوله ألم نجعل الأرض كفاة أي ضامة الأحياء على ظهورها والأموات في بطنها، وهذا يدل على وجوب مواراة الميت ودفنه ودفن شعره وسائر ما يزيله عنه. وقد قال عليه الصلاة والسلام: قصوا أظافركم وادفنوا قلاماتكم. يقال كفت الشيء أكفته إذا جمعته وضممته، والكفت هو الضم والجمع. وأنشد سيبويه: كرام حين تنكفت الأفاعي إلى أجحارهن من الصقيع. وقال ابن الترماح: فأنت اليوم فوق الأرض حية وأنت غدا تضمك في كفاتي. والآية فيها تخويف للكفار، حيث إن الله تعالى ذكرهم عظيم إنعامه عليهم، وكلما كانت نعم الله عليهم أكثر كانت جنايتهم في حقه أقبح وأفحش، وكلما كان لذلك كذلك كان العقاب أعظم. فلهذا قال عقيب ذكر هذا الإنعام: ويل يومئذ للمكذبين. قال النسفي: والتنكير فيهما أي في إحياء وأمواتا للتفخيم، أي تكفت أحياء لا يعدون وأمواتا لا يحصون. وقوله وجعلنا فيها رواسي أي جبالا ثوابت شامخات أي عاليات، وأسقيناكم ماء فراتا أي عذبا. قال ابن كثير: أي عذبا زلالا من السحاب أو مما ينبع من عيون الأرض. وقوله ويل يومئذ للمكذبين، قال النسفي: أي بنعمة الفطرة ومآل ذلك. وقال ابن كثير: أي ويل لمن تأمل هذه المخلوقات الدالة على عظمة خالقها ثم بعد هذا يستمر على تكذيبه وكفره. وقبل أن نختم الحديث عن سورة المرسلات هذه، نمثل أمام خاتمتها التي تقول: وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون. أي وإذا قيل لهؤلاء المشركين اركعوا أي صلوا لا يركعون أي لا يصلون. وقد نزلت أو قيل إنها نزلت في تقييف امتنعوا عن الصلاة، فنزل ذلك فيهم. قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: أسلموا، وأمرهم بالصلاة فقالوا لا ننحني فإنها مسبة علينا. فقال صلى الله عليه وسلم: لا خير في دين ليس فيه ركوع ولا سجود، لا خير في دين ليس فيه ركوع ولا سجود. ويذكر أن الإمام مالك رحمه الله دخل المسجد بعد صلاة العصر وهو ممن لا يرى الركوع بعد العصر، فجلس ولم يركع، فقال له صبي: يا شيخ قم فاركع، فقام فركع ولم يحاججه بما يراه مذهبا. فقيل له في ذلك فقال: خشيت أن أكون من الذين إذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. وقد ورد في شرح قوله تعالى: في بأي حديث بعده يؤمنون، ورد الشيء الكثير والمهم جدا، أي إن لم يصدقوا بالقرآن الذي هو المعجز
والدلالة على صدق الرسول صلى الله عليه وسلم، فبأي شيء يصدقون. وقد كررت ويل يومئذ للمكذبين لمعنى تكرير التخويف والوعيد. وقد قال القرطبي: ليس هذا بتكرار، لأنه أراد بكل قول منه غير الذي أراد بالآخر، كأنه ذكر شيئا فقال ويل يومئذ لمن يكذب هذا، ثم ذكر شيئا آخر فقال ويل لمن يكذب بهذا، ثم ذكر شيئا آخر فقال ويل لمن يكذب بهذا، ثم كذلك إلى آخرها. انتهى كلام القرطبي. وقد جاء شبيه بهذا عند قوله تعالى من سورة الجاثية الآية 6: تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. وقد بين سبحانه أنه نزل أحسن الحديث هدى في قوله تعالى من سورة الزمر: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. وقد ذكر ابن كثير في تفسيره عن ابن أبي حاتم إلى أبي هريرة يرويه قال: إذا قرأ والمرسلات عرفا فقرأ بأي حديث بعده يؤمنون فليقول آمنت بالله. وقال: ومن قرأ في سورة القيامة أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى قال سبحانك اللهم فبلى. وإذا قرأ سورة التين فانتهى إلى قوله أليس الله بأحكم الحاكمين فليقول بلى وأنا على ذلك من الشاهدين، بلى وأنا على ذلك من الشاهدين. نرجو حضرة السادة أن نكون قد طفنا ببعض الملامح والمعالم في هذه السورة الكريمة سورة والمرسلات، ونرجو كذلك أن نكون قد لمسنا شغاف إخواننا المؤمنين والمسلمين وأساتذتنا الذين يمكنهم أن يبحروا كثيرا في معاني هذا الكتاب العزيز، لأنه كما قلنا مائدة الله يطعم كل من جاءها قاصدا نية الفهم والتدبر والشرح واستلهام بعض الملامح. شكرا لحضراتكم على حسن التتبع والإصغاء، وشكرا أيضا على هذا التواصل الذي نريده أن يكون خدمة للثقافة الإسلامية واستلهاما من كتاب الله عز وجل ما يفيدنا ويرقي معنوياتنا. أنقل إليكم تحيات زميلنا المصطفى العقاد الذي يرافقني دوما في تسجيل وإخراج هذه الحلقات. لقاؤنا يتجدد بحضراتكم في الأسبوع المقبل بحول الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.